العسلامة الزينات، مرحبا بحبابي وناسي وحباب زينة القعدة مع أمانة مونريال. اليوم رايحة نوري لكم يعني ليلة العيد الصغير كيفاش نجوزوها هنايا في الغربة مع العائلة الصغيرة تاعنا. Bien sûr ما تنسوش تجمجموا لي، تخلوا لي un j'aime، un commentaire اللي يفرحني واللي يشجعني. انا هنا كنت نوجد في الحنة الحنينه، ان شاء الله تحن علينا اجمعين. نخلي لكم اجواء العيد هنا في مونريال كيفاش والتحرحيره تاعها، نخليها لكم في الفيديو الجاية. 12 تاع الليل وين ندير لهم الحنة البنات، نسيين نوجدها دركم. هذوك انا ما حبش ترقد، elle est excitée. ليتيسيا رقدت، دوك نروح ندير لها ليتيسيا قبل، بعد ندير انيا. انا هي الخرانيه كاع كي نجي رايحة للفراش اللي ندير ان شاء الله. شوفوا حركت برك، حركت برك. صباح الخير عليكم، صحة عيدكم. نخليكم كي نديكم للصاله نقول لكم صحة عيدكم. هاي ليك هنا راني نوجد، هاوليك الكاطو تاعي اللي وجدت، وهذا الكاطو اللي درتو commande، ولهيك راني نوجد في لاتاي ديالي. الله الله، نوجد في لاتاي، حطيت الماء يغلي ونزيد نحط القهوة طيب باش نشرب. ما تشوفوش الحالة حيلو، راكم تعرفوا العيد كيفاش اللي ديريها تنساي الاخرى. راني مليحة اللي غسلت الماعن، نحيت كلش. المهم انا نديكم معايا دركا نوجدوا الكاطو، نحطوه في التبيسيات. شوفوا الله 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 الله، يا يما يما داك الزين الله يبارك، تقولي نقعد غير نشوف فيه. وهذا المعسل، ايه المعسل، الله الله، شوف داك القريوش الله يبارك. انا هادوما المنقشه اللي درت، les boules au chocolat، تشاراك العريان، هذا تشاراك العريان باللوز effilé، تشاراك العريان بلا لوز effilé. دوك نوري لكم de façon نقاش والاخر. ودرت ثانيت حبيبات مقروط، دوك نوجدوهم كيف كيف. هنا صباحة العيد كي نوضت بناتي باش ندير لهم، نحي لهم الحنة هذيك، غسلتها لهم وجدت لهم حويجاتهم تاع العيد باش يلبسوا. Finalement ما حبوش يلبسوا الحوايج تاع العيد، قالت لك نلبسوا الجبب اللي شريتي لنا، انت راكي رايحة تلبسي جبه، احنا تنلبسوا جبب. الحوايج قعدوا نلبسوهم ان شاء الله للحفله تاع العيد تاعنا اللي درناها le 13 افريل. التم اللي لبسوا يعني les robes تاعهم، الجبيبات ديالهم. شوفوا دوك الجبيبات شحال شابين، شوف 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 هذيك الجبة شحال شابه، تغير وب la ceinture تاعها. وليتيسيا خيرت هاد la couleur تاع ليتيسيا تنشبه، للزوج حبوا ال bleu وب la ceinture تانيت كي لبسوهم ومن بعد نوريهم لكم. القهيوه تاعي طلعت الله الله. انا دوكا مساكن بنتي ملبست لهم، راهم كي العرائس الكراكوز ما همش حاملين روحهم. انا بكيت صباح، كتعرفي كي تنوضوا تحسوا روحكم راكم في الغربة، حتى وتقولي خلاص والفت الغربة والفت كلش، mais à un moment donné يعني رمضان العيد في المواسم et tout تحسي بهذيك الغربة. الحمد لله على كل شيء. درك نصوتي بكم للصالون. صحة عيدكم نهار اليوم، صحة عيدكم زين نهار اليوم، مبروك عيدكم. Et voilà، هاي ليك حنايا في الغربة كيفاش نديرو القعدة تاعنا تاع رمضان، كيفاش تكون عندنا la télé، نسمعوا الغنية صباح، نبداو بالتكبيرات ومن بعد نوجدوا القهوة تاعنا ونقعدوا نستقهواو. هنا نوري لكم القطو تاعي العزيز الجزائري الذي لا يعلى عليه، الله يبارك الله يبارك ما شاء الله. ماشي كاع انا اللي درتو، من الحراير الجزائريات، كاين اللي درت commande وكاين اللي درتو انا. هذا commande من عند BST، هاد الكاطو تاعها تحسيلو تاع الدار، تحسي le goût تاع يماك اللي طيبوه لك يماك في العيد. À part هادو اللي درت انا نقولهم المنقشه، Sinon هذا كاع يتيك من عند BST. هذا تانيت. الحفايس اللي ما قدرتش نديرهم انا، يعني انا ما نقدرش نديرهم بنان هكذا، je préfère نشريهم. البنيون هذا تاعي انا اللي درته، الله الله حو يشكر روحو ها او شبابه. انا بنات هذا واش يحبوا beaucoup plus، واش يحبوا في العيد يعني. هذا المقرط تاع بيستي الله الله. sinon تشارك العريان هذا قلت لكم تاعي، وهذا النقاش، وهادو ما نسقي لهم انايا الهليليات بال gaufrette بنه. tellement الطابله تاعي ما كفتش من الكاطو الله يبارك، القهوة ولاتي حطيتهم بوفي منا. شوفوا داك ال service تاع ال bibliothèque الله الله، شوف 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 ال service على حسب القهوة الجزائرية تاعنا، لاتاي والقهوة حاضرين. الله الله. sinon هنايا درت لهم البناتي شوية les bonbons حلاوي لداخل باش يحسوا بالعيد. شريت لهم حوايج جداد، و bien sûr حق الملح، mais حق الملح ليهم ماشي ليا انا، معليش كاش عام ان شاء الله. هاي ليك الزينة تاعي، شي كديري انيا كي تصفقي؟ وريلي الحني، وريلي الحني، c'est beau الحني تاع بنتي، شحال شباب قفطانك. وقفي وقفي نشوفو، نوضي نوضي نشوف حوايجك. هادو ماشي حوايج العيد، هادو الحوايج تاع صبيحة العيد في الدار. ما شاء الله على بنتي الحني، بسم الله عليك. ليتيسيا يا ماما، ياي كي belle كي شابه، وش بك؟ قولي لي صحة عيدك. صحة عيدك. صحة عيدك. fais-moi bisou. ماشي bisou. ماشي ديما صحة عيدك. صحة عيدك، صحة عيدكم، ايه صحة عيدكم الزينات تاوعي، صحة عيدكم. ماشي غير هما اللي لبسوا، حتى انا اللي لابسه جبه. الله الله، دوك نعطي ليتيسيا تفيلميني. هذه هي الجبة تاع العيد. الله الله، شوفوا شحال شابه، شوفوا شوفوا تمشي وحدها وحدها. attends انيا tasse-toi maman، شابه. Waouh. Qu'est-ce que c'est? Laetitia. Tu veux filmer Laetitia? Oui. Allez, viens, on va filmer Laetitia. Allez, elle est là, Laetitia. Oh, elle est belle, Laetitia. زي صحة عيدك أنيا؟ صحة. صحة عيدك. صحة عيدك. Elle est beau. Et toi, montre le henné. Waouh. Les filles, vous voulez manger des gâteaux ou vous voulez des bonbons ou qu'est-ce que vous voulez manger? Deuxième option. Bonbons. Bonbons, allez-y. Va prendre. Doucement, doucement, doucement. Papillon. Papillon, تحوس عليها بالبارح papillon. Et toi, tu veux pas un pot? Un pot? Oui. Ok. Vas-y, montre-le-moi. Et qu'il est beau. Moi aussi. Moi aussi, ma Anya. Anya, oui, il est beau ton pot. Et voilà. العيد تاعنا في الغربة هذا هو. أنا نروح نشرب قهوتي. الله الله. إيه صبيحة العيد. دوكا قهوتنا بالقاطو، فطورنا بالقاطو، كلش رايح يكون بالقاطو. نصابكم معايا تشربوا قهوة معايا هكا. معليش اللي راهم هنا في مونريال نقول لكم مرحبا بكم نهار السبت، الحفلة تاع العيد، تشربوا معايا قهوة اتاي، نقعدوا نقصروا نحيو على خاطرنا، ننساو شوية هم الغربة واللي فيها، تلاقاو ما بيناتنا ان شاء الله. هيا قولوا لي واش من كاطو جاكم في بالكم ناخذو؟ تعرفوني انا واش نحب. هاي ليك العزيزة ديالي، المخبز ولا العرايش، كاطو تاعها ما شاء الله ما شاء الله. اليوم العيد بصحتنا ناكل كاع القواطط اللي راهم في بالي. السمانه الجاية ان شاء الله نبداو الريجيم. هاي لك واش ترفد كاطو، هاي قهوتك. نجيب لك سكر، دير سكر. Regarde. C'est pour moi, ça c'est pour Anya. الكازوز مع الصباح. Pour Anya, pour Anya. حبوا الكازوز مع الصباح. OK. او هنا السكر. مقرط هذا ولا هذا؟ Pour faire le bruit. Non. صحة عيدكم، c'est le moment اللي يستناو فيه. صحة عيدك انيا. Oui. هاي ديك العيدية. صحة عيدك. صحة عيدك. صحة عيدك. حنا في الجزائر مدونا 500 فرنك. نتوما راكم gâtés اليوم تاع العمام، الخوال، الجدود، كاع يديك. انا نشوف بابا كان يدير الصف بكري. مامي مامي. la veille تاع العيد يعمر ب 5000 تيتو يعطينا. هاكي واش تشري بها؟ واش تشري؟ قولي 20. 20. 20 دولار. 20 دولار. Oui هادي تعرف تقوليها. Qu'est-ce que tu vas acheter? واش تشري بهم؟ Les affaires en Algérie. Les affaires en Algérie? Non, aujourd'hui. Qu'est-ce que tu veux acheter avec? Aujourd'hui, c'est l'Aïd. Papa. Et abonnez-vous. Merci. Avant que ça soit une catastrophe. روحوا لبسوا سراول باش نروحوا الايسو. راهو صدم علينا النمل في كندا، شم الكاطو والحلوه. شوف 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 شوف، او داير فينا حاله، داير إيه باباهم داهم سرق لهم دراهم، راهم يجروا موراه. Oui papa il a pris l'argent. شوفوا حنا بكري حنايا يعطونا دراهم، جوز يماك ولا يما ماشي بابا، يعني يما جيبي نخبيهم لك، طار الحمام تديهم لك. شوفوا شوفوا القهاوي، شربنا قهاوي هاك، قاعدين في التليفون، هضرت مع اختي، مع دارنا، مع العجوزة، عجوزتي يعني ما تراجلي، قصرنا معاهم مع صحاب الجزائر. دركا راهي 3 تاع العشية، نوضو نروحو نديو البنات يلعبوا شوية ايسو ولا ينحيو على خاطرهم. باذن الله نتعشاو برا، ما عندنا وين نروحو، يعني معروضين، ولا تروحي عند يماك تتعشي، ولا تروحي تشوفيها، ولا معليش هذه هي الغربة احنا بيناتنا. ان شاء الله نتلاقاو في ساعة الخير. الكاطو والحلويات على جميع انواعها تزين الموائد المغاربية صباح وعشية، والناس الكل متبسمين فرحانين. هذا هو العيد، ربي يدوم قسطوكم كما يقولوا عندنا. ميرسي. هاد l'animateur la voix تاعو ما شاء الله، يخدم 106.3 c'est la radio هنايا. كنا تربينا بها، كبرنا بها، كل عيد نسمعوها بكري بكري بكري. مثلا في الجزائر كان واحد اسمه بوعلام تيتيش الله يرحمه، كان معروف بهذه الآلة، وكان دائما لما نسمعوها دائما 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 نحسوا بانه العيد، نهار العيد، ونفرحوا بها الى اخره. اليوم راح نخليوكم كذلك تشاركوا معنا عبر التليفون الاهداءات نتاعكم انطلاقا من الساعة 4:15، تشاركوا معنا بالاهداءات ولا بالطلبات تاعكم الى اخره، تتقاسموا الاهداءات بيناتنا باش نحسوا بانه صح عيد. من ضمن الاغاني اللي سمعناها كل مرة كذلك يا اغنية للمرحوم عبد الكريم دالي تاع مزين ونهار اليوم، اللي تتكلم كذلك على الاجواء تاع العيد اللي نعيشوها الى اخره. راح نسمعوها من اداء مطربه اخرى ولا هي السيدة منيا شتال على موجة اذاعة راديو ديالي 106.3 FM. هاوليك ايسو حقنا جاي en face Costco تاع Galeries d'Anjou تاع Anjou، يعني Bombardier. رايحين لايسو، دينا معنا العوله bien sûr ال gâteau تاعي باش نشرب به قهوة لتم. حابين يروحوا يصوتوا وينحيوا على خاطرهم. انا خرجت بالكاطو ديالي، قلت لهم العوله تاعهم. ها ولات الايسو البنات رايحين يقلبوها. ها oui حنا لازم نعمروا واحد la décharge باللي الدراري كي يصوتيو ولازم كاين عفايس ما يخلوهمش يديروهم et tout. تعمروها وتجوزوا تخلصوا من الجهة اللي من هيك. les prix ساعة ب 24 دولار، ساعة ونص ب 28 دولار، زوج سوايع ب 30 دولار، ولا نهار complet ب 35 دولار، 36 دولار هكذاك. ها astronaute. Et bien sûr les bas obligatoires, les chaussettes لازم يلبسوهم، هادو ماني ما يزلقوش antidérapant. Voilà pour deux. حبس لي C'est ça. Oui, toi aussi. Vous devez faire attention à ne pas sauter trop proche les uns des autres. Ouais. Et les bacs de mousse au fond, c'est une seule personne à la fois. Avant d'aller sauter, il faudra juste qu'ils regardent à gauche. Ouais. S'il n'y a personne. Les parents n'ont pas besoin de... هاي ليك داروا لنا bracelet تانيك هنايا pour observer. بديتو ما tes affaires. بداو المشاكل، بدا العياط. ها هاي ضربتني، هاي قالتني، هاي عبتني، دارتني. هيا طيروا ادخلوا، امشي روح ولا الطاباس. هيا كاش نحي les chaussettes. والله direct دير مالها ديالها قاعد هذا. قاعد تحبس بطنك حشك. Tu mets tes chaussures avec moi. Maman, c'est quoi c'est? Anya, mets tes chaussures dans le bac en haut. Là. Voilà. Moi, vas-y maman. Toi. Moi, je les ai mis sur toi. Ici, Anya, ici. Ça, Papa, papa. لا إذا تحبوا ديروا les anniversaires هاي لك. Anniversaire هنا. Allez, saute Anya. Monte ton pantalon. Vas-y. Surtout que t'as des enfants comme ça. ثاني وكاين pour les enfants يعني اللي تحت 6 سنين، كاين ثاني من الجهة اللي من هنا. Les toboggans ممكن نجيبوهم من لهنا، هادو هما اللي يحبوهم هما. Oui راحوا يصوتيو. انا رحت نجيب القهوة، معايا كاطويه، قال لك ما تاكلوش هنا، ما تجيبوش من l'extérieur. بنتي كاطو تاعي تاع العيد ماشي غير تاع l'extérieur، تاع l'intérieur تاع الدار. Costco, encore en face. Non, non. الصلاة اليوم. اليوم ترقد بكري. صوطه وصوطه وحتى ولاو خدودهم حموره وما شبعاتش. قالت لك نزيدو ساعة ونص ومازال حابين يزيدوا. العشية رحنا نتعشاو. هنا راني في هانكر اسطنبول او جاي sur Jean-Talon. Avant كان في Montréal-Nord، دركا راهو طلع جا ل Jean-Talon. ليتيسيا راهي همبرجر ا 35 دولار، يجيبوا لكم un plat، les côtelettes d'agneau ولا واش تحبوا، plus le buffet، même pour les enfants de plus de 5 ans ou moins de 5 ans c'est gratuit. خير واش حبيت منا plus le buffet هذا كاع à volonté ب 35 دولار، و les enfants de 5 à 11 ans 15 دولار. Ça vaut la peine. Bon، هنايا الحريره ولا soupe de lentilles، الخبابز. انا نرفد الطبيسي. هذه c'est le poisson، هنا c'est les crevettes. C'est lasagna. سبقنا ب la salade، ما فيلميت لكمش بقبيله. الغاشي ما مانيش حابة نفيلمي فيها كي يكون الغاشي بزاف هكذايا. ان شاء الله كاش نعاود نولي لكم نفيلمي très bien. هنا كاع يتيك كيما نقولوا les salades، واحد les salades شحال بنان تاع اللي يحب الباذنجان، بنه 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 بنه. شوفوا le côté تاع دراري صغار، شوفوا حاجات نساو الاخرى. كانوا les nuggets من هيك دوكا داروا لهم عفسه اخرى. دراري صغار، ندير لكم juste le tour. والله ما كنت ناوية نصور parce que جيت باش ناكل. وهنايا شوفوا salade fruits، les salades يعني اللي تحبوهم كاع. هذا الباذنجان تاني، شوفوا باذنجان شغل بال viande hachée، البرغل والروز. ندير لكم le tour برك هنا. و les fruits هم ليك à volonté، les fruits هنا ولا تاي تاني à volonté على حساب الشوفه. انا مانيش حابة نكثر بزاف. Les gâteaux بعد نجيبكم كي نجي ناكل نجيبكم معايا. Sinon كاين la crème glacée تانيت. والله يبارك الغاشي، الله يبارك الله يبارك. انا هنا ندي واحد قارص. ماكش ناكل بزاف، جاب ربي ناخذ شوية برغل مع la sauce هذيك تاع les crevettes. Voilà، et voilà. حتى الكازوز à volonté، ça vaut la peine. ودوكا ام جابوا لنا شاورما، les plats اللي كومونديناهم، شاورما، les côtelettes d'agneau bien grillées. برك الفيديو ما رانيش نمد حقها. وهادو c'est les brochettes de poulet. حنا تبلوكينا ماناش قادرين نزيدو، يعني مبلوكيا. البنات déjà ملحقوا la crème glacée، انا تبلوكيت. Les crevettes تاعهم بنا ما شاء الله، الماكلة بنينه، القعدة هايلة، même la pizza هايلة. انا خلاص مانيش قادره، الحمد لله يا ربي. كليت. كليت من قبل la salade ومن بعد كليت les crevettes بال poulet هذاك، حبست كنستنى الماكلة تحبط شوية راح نجيب قهيوه. الله الله. الحقوا معايا حتى la fin تاع la vidéo، ما تنساوش تجمجموا لي un commentaire اللي يفرح la vidéo الجاية.